اتكلم وياه وقلت له مو ما انا اليوم طلبت شو اسمك؟ شو اسمك؟ طلبت اجازه انا اليوم. منين طلبت اجازه؟ من هذا السيد المعلم. شو اسمه؟ ها؟ ابو نداه. ابو نداه. انت شو اسمك؟ اني؟ ايه. انا اسمي جميلة حمادي. جميلة؟ إيه، من لواء الرمادي. من لواء الرمادي. ايه. ايش قد بيا صف؟ ها؟ يا صف انت؟ والله يا بصف هذا الابتدائي. يا هو؟ صف الابتدائي. يا صف يعني؟ ما اعرفه، هو هذا الابتدائي يسمونه. انتم امية لو كليه؟ لا انا امية مو كليه. والله. زين شنو انطونكم تدريس مثلا؟ والله انطتني هاي محاضرة وانطتني هذا قالت تكتبي، والله ما اعرف صرت غير هذا المجعمص. شنو المجعمص؟ هذا ابو ذويل وابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ ما ادري هذا يسمونه فيه. ايه. وهاي الخمسة دويره. الدويره ايه. وانطتنا موضوع تعمصوا ما شلون؟ انت مو يمك هو هذا شو اسمه؟ تعمصوا. تعمصوا شنو؟ تعمصوا لله ما شلون؟ واعتصموا بحبل الله؟ اي اي اي. شنو هو؟ تمعصوا مش شلون؟ تمعصوا. بالمساحه كلها شوف. شلون؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا لله. لا اعتصموا. تمعصوا لله الحبل اللي ما شلون. ارجع ورا ايه مبين. يا موضوع شو اسمه؟ تمعصوا. تمعصوا شنو؟ هاي مكتوبة بالدفتر. واعتصموا. ايه هي هاي. اعتصموا بحبل الله. ايه تمعصوا بحبل الله. بعد. والنبي الاخرى. شنطوش؟ والاخرى. شنو بعد شنطوش؟ هي هاي قالوا حروف. ايه وجرغافيه. جرغافيه؟ ايه وهاي الحروف. ايه. ايه تحضير. وانت شو مو مداومه؟ مو اليوم عندي اجازه والله. لا والله طلبت من الاستاذ اسماعيل اجازه والله. إيه. المدير من المدير. مدير. تبي صف هسه؟ اني؟ ايه. والله يابا ما اعرفها. من رئيس الابتدائي لا هاي شو اسمها؟ اول ابتدائي. اول ابتدائي. ايه واذا رحت للثاني ايش راح تسوين؟ ها؟ اذا رحت للثاني شو اسوي؟ خلت تعلم انت مو معلم. ايه. وجه يعلم بيك هسه على هو ترى مو تشوفهم ويا هاي الطلاب هاي يقولون هاي يلعبوا بصف الاول. لا. اي والله. هذا اللي يسوون يقرن شلون؟ واني بس قاعد لي هيك وقاعد حاط ايدي على وجهي وحاط الكتب مصفطها ما اكتب ما تكتب وقاعد لي هيك. ام عماد انتبهي. اي عيني اي عيني اي. هاي شنو العصافور؟ اقول هذا ابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ هذا اللي ابو ذويل. ايوه هذا ما ابو ذويل. منا هيك قايل تقول له هيك. فيل. اي. وهاي اي وقومتني قالت جيد جدا. صفقوا. صفقوا له. ايه 10 10 10 من 10. صفقوا لي؟ اضحك اضحك شوي.